شوف معايا هذا الفيديو وخلي شي تعليق زوين. شنو كطلبوا نتوما في الصداق في الجزائر؟ شحال كطلبوا في الصداق؟ ديما كاين صراع، قفطان جزائري ام مغربي. انا نلبس، نقول لهم ما يهمش، المهم يعجبني. نتمنى نزور المغرب، امنيتي. علاش؟ حيت كنحب نشوف العادات والتقاليد. قولوا لي، سولها دابا، هي كجزائريه من سكيكدا، واش الا جاها عريس مغربي؟ انا tellement نحب القفاطن، حابة نجي نجرب القفاطن تاعكم كاع. انا ما نحمقش راسي حيت هذا موضوع شوية نسوي، ولكن كيبقى ثقافة بلادي ها. سلام. لاباس عليك؟ ça va، الحمد لله، لاباس عليك؟ منين من الاخت؟ من الجزائر. مرحبا مرحبا. وانت؟ انا جار الجزائر. من المغرب، خوا خوا. بالعاني سولتك جار الجزائر باش نشوفك واش غتقولي المغرب ولا ما غتخرج لكش على فمك. آه، انا نحب المغاربه، توانسه، كلنا مغرب عربي وكلنا عرب. كنا افارقه زويونه احسن. فين كتسكني؟ نعم. انا من الشرق. انت حدا تونس؟ ايه، قريبه شوية لتونس. ماشي قبيليه؟ لا. بما انها هي، شنو المحتوى ديالك في تيك توك؟ غنبعد منك الاسئله. المحتوى تاعي ميك اب. هذا nouveau compte، l'ancien compte القديم نحاوه لي لاني دعمت القضيه. الا دخلتي عندي ال profil تلقاي عندي 7 د الفيديوهات على القضيه، ولكن ما نحاوش ليا ال compte. انا لاني كنت استعمل الدم وهيك. اللقطات. و والسلام. بس كنت اوجه رسالة يعني. شحال كان في ال compte ديالك؟ 234 K. اي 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 اي، شحال المدة باش جمعتيها؟ 3 سنين. 3 سنين، الله الله الله. وما كنتش متفاعله كثير، كنت سمانه مرتين. ريما، لا لا، ما بغيتش والله. انا نقول لكم علاش، خلي اسئلة دوز عاديه. انت عندك 24 عام؟ لا لا، سقسيني normal، هما قاعدين يسالوا فيا. يعجبني نعطي اقتراح انا. اه OK، في راحتك، بس انا اسالني، ما عندي مشكل، يعني هما اللي يسقسي ولا. يلا نيشان. شحال تعطيني؟ اللي قلنا لك 24، قلتي لي سقسيني، mais سقسيناك شحال تعطيوني وما تحمقيناش. عمري 25. 25؟ ايه. داكشي اللي كاين باين، ماشي كثر وماشي قل. وانت؟ انا ما غاديش تعرفي السن ديالي الحقيقي. نعطيك خمسة د الاحتمالات، ما يقول لا حتى شي واحد من فضلكم. حصر شوية هيك، حصر شويه. اعطيني احتمالات. قولي الاحتمالات، شحال كيبان لك في عمري؟ كبير ولا صغير؟ شيباني. في رايكم يفوت 30 ولا اقل؟ نعاودو ماتش. عجبتك؟ ايه. صافي، نعاودو ماتش، ارتاحت. يبان كبير ولا صغير؟ يفوت 30 ولا اقل من 30؟ عاونوها عاونوها. والله يا جماعة انتم ما تعرفوا تقترحوا ما والو، واحد 22، واحد 34، واحد. كنتسنى، راني كنتسنى، عطلتينا، سربي الوقت. هيا صاي، نعطيك 29. لا، انا ما كاينش كاع في العشرينات. فوق لا ولا تحت؟ انا ما كاينش في العشرينات، غتكون عندي 19 عام مثلا. اها، شغل impossible، مراهق ولا؟ خمسة صافي، ارتاحي، 35. والله ما تبان، تبان 28. الحمد لله. والله هضرتهم مليحه. قول لها تعاود الضحكة. وعلاش نعذبوها مسكينة؟ تنافقنا في الضحكة، خصنا نضحكوها باش تعاود الضحكة. انا نضحك برك ملي نوضونا نضحك، بصح عندي ضحكات بزاف. عندك ضحكات بزاف، علاش؟ فيك الجن العصر؟ اكثر من ست ضحكات. من اين مدينة انت؟ من سكيكدا. سكيكدا سكيكدا. وانت؟ المهم شخصيتك زوينة ومريحة، الا بقيتي غادا بهاد الشخصية غتكوني مزيانة في حياتك. اللي كنت صغيرة وانا بالشخصية هذه اللي في قلبي على راس لساني وانا نضحك وسنيها la mâchoire تاع فمي ديما توجعني. انا من فاس، كتسمعي بفاس؟ حوس عليها من بعد. حوسي عليها، راه مدينة مهمة. انا نتمنى نزور المغرب، امنيتي. علاش؟ حيت كنحب نشوف العادات والتقاليد، وموافقة ديما نزور تونس وكلش باش نعرف عاداتهم وتقاليدهم، بصح نتمنى نشوف العادات تاعكم. جي وشوفي مع راسك. وانا ديما نلبس les caftans، القفاطن، parce que انا maquilleuse و en même temps mannequin. كما يقول لك ديما كاين صراع، قفطان جزائري ام مغربي؟ جزائري. انا نلبس، نقول لهم ما يهمش، المهم يعجبني مني وصافي. ما باغاش تعترفي منين. ما يهمنيش الصراعات تاعكم، ديما كي نحط عليه ولا يبداو les commentaires. compte القديم كانوا les vues طلعوا لي غير بسبب الصراعات هادي و les commentaires والعياطات. انا نقول لهم ما يهمنيش. كجزائري ولا كمغربي، شغل المغاربة عندهم التكسيطه المغربية باينة، و les modèles تاعكم باينين و les modèles تاعنا باينين، بالك كاين تشابه هكا في حوايج. عندكم الكراكو وحنا كنعرفوا، ما كنعرفوش عندكم القفاطن. شوف، عندنا احنا في الجزائر ككل عندنا كل مكان واللبسه تاعها. الشرق عندهم لبسه، في العاصمة الكالاكو يلبسوه الجزائريين العاصميين في الجزائر العاصمه. اما في الشرق عندنا القفطان القاضي، معروفين بالقفطان القاضي. Voilà، وفي الغرب عندهم في وهران وكلها يلبسوا هكا واحد العفايس. ولكن نتوما في الارشيف ديالكم الا رجعنا غير بواحد 10 سنين للور، في جميع الاخبار وجميع الاماكن كتقولوا قفطان مغربي، حنا ما كنعرفوش هذا القفطان. واو، c'est marocain، زوين القفطان. Par exemple، jamais لبستي قندوره هكا عنابي؟ ماذا عباك شحال كنت نحب القفاطن، بصح ما باليش c'est marocain. هاي c'est marocain. J'adore ça، je l'ai mis aujourd'hui. الاعوام عاد وليتو كتقولوا، حتى هاد الاعوام عاد وليتو كتقولوا القفطان هذا ديال الجزائري، مع العلم انكم كتشريوه من عندنا. دوك نفهمك، عندنا قفطان بصح ما عندناش تكشيطه، ما عندناش تكشيطه مغربيه. عندنا قفطان باين، عندك قفطان قاضي وكاين قفطان simple، ما عندناش بصح التكشيطه المغربية من قديم. حنا عندنا القفطان ومشتقاته، عندنا السلهام، تكشيطه، قفطان بنطاع، قفطان ديال كذا، اي حاجة طاحت لك على بال. نتوما عندكم بنت الناس الكاراكو وارثينو على البانيا والعثمانيين، باش نكونوا واقعيين. عندنا كراكو وعندنا المجبود. هذا الله يرزقكم. اما هذا الشيء هذا اللي قلتي ديال القفطان كبير باش يكون كيتصوب في الجزائر، لان دابا انت كتكلمي مع ولد فاس، هو المنبع ديال المصدر ديال القفطان. تسمعي فاس، الا جيتي لفاس تختار مثلا كزياره، طيحوا لك الريوق على داك الشيء اللي عندنا في فاس. نتمنى شي نهار نصور داك الشيء ونوريه للعالم، حيت كنخاف ولات كيتهز داك الشيء وكيحطوا فيه خريطة اخرى ويقولوا تاعنا برك برك. ما اختي، باش انا نتغانن معاك، انا كنحكم بالارشيف الا رجعنا. لا، ما نتغاننش معاك، non، على بالي بلي القفطان، ما قلتلكش انا القفطان ماشي مغربي ولا ما هضرتش على هذا. قلت لك حنا عندنا في كل منطقة اللبسة تاعها، هذا واش عندنا. كي ترجع للارشيف وتلقى les photos، تلقى كل منطقة واللبسة تاعها، فهمتي؟ تما انت قلتي لي كراكو، كراكو تاع الجزائر العاصمة برك. ايناس. ايه. انا ما نحمقش راسي، حيت هذا موضوع شوية نسوي، ولكن كيبقى ثقافة بلادي، الارشيف. Bien sûr. الارشيف، الله يخلف على الارشيف. إيه. ما تبقاش لا. مغربية انا كتقول. انا tellement نحب القفاطن، حابة نجي نجرب القفاطن تاعكم كاع كامل. مرحبا بك، مرحبا. كل الانواع، هذا واش حابه. ما عندنا تشابه في الاطباق كيما الكسكسي. حنا عندنا الكسكس بسبع خضار، كنقولوا ليه كسكسو بالدارجة ديالنا، كنقولوا ليه كسكسو بسبع خضاري. لا، تاني نديروه بالخضره، نديروه ب les carottes، جريوات، ونديروه باللحم هي. ما كديروش بجغلول؟ شغل. هذه عندها لهجات، عندها كتبان لي المصطلحات اللي عندها ماشي بحال الوسط الجزائر وماشي بحال الغرب، عندها بحال قريبه لتونس، عندها اغلبية المصطلحات مبدلين. ايه، عندنا مصطلحات مبدلين. بحال تقول فاسي ولا كازاوي كيهضر مع وجدي، شوية غتكون بينهم اختلاف. ايه، كيما Alger العاصمة مش كيما حنا. واجي نقول لك انت بعدا واحد السؤال، شحال مدوزه في التيك توك؟ شوف، انت 3 سنين. تبارك الله، مقبولة مقبولة وزوينه، ومازال ما تزوجتيش. اخو يا لا غالب. مدوزه 3 سنين هنايا، شنو ربحتي من التيك توك ملي ما جاش شي واحد عنده اللوطو والفيلا ولا عنده الدراهم؟ الزهر. ماشي الزهر هذا، انت يا كترفضي ولا شي حاجة ولا. صح والله، رفضت كثير. بقاي تنفخي في النعمة حتى تبقاي بايره. والله ما نفخت عنا، ما حاشا، jamais، لا. شغل ما نقاش لي يفهمني برك. نقول لك، نصارحك، يجيني يخطب منا هكا، يقولني خطاب منا، بعد يبدا يقول لي نحي تيك توك، نحي هكا، نحي اللبسه، ما توريش وجهك، ما توريش هك، ما توريش هك. بصح انت عرفتني هك. ساهله، بعقلية رجاليه، ملي عرفك كان يلا عرفك شرط، قال لك خدمي ماشي مشكل، ولكن ملي تعلق بيك وزاد تعلق بيك ولا يبغيك ولا يغير عليك اكثر، قال لك نحي نحي نحي. خاصك تنحي باش ديري دارك وديري وليدات، تيك توك ما غاديش ينفعك. ايه، انا موليت ما نديرش تيك توك، بصح هو شغل لانه احترمه هيك، يعني راح يكون زوجي في المستقبل، وليت نحي تيك توك، نقصت. بعد avec le temps ولا يدير لي حوايج اكثر، ما تخرج، ما دير، لقيتو معقد. انا كيسولوني هنايا تيقولوا لي سولها دابا هي كجزائريه من سكيكدا واش الا جاها عريس مغربي، ما كنقصدش انا والله الا غير سؤال هنايا، واش الا جاها عريس نروح المروك ايه بالقفطان. ديال المغرب. ليش ديال المغرب؟ شتي باغا تجي للمغرب. نموت على المغرب والله، امنيتي يا اخي. قلت لك انا اصلا لغة تاعي نفواياجي العالم الكل. لا حتى لا لا لا، الا كان نصيبها مغربي وكان داك المغربي زعما عوال باين له ال plan، الله يسهل عليه، مزوجين في السماء، حنا ما شغلناش. عجبوني les sujets معاك عباك من البكري من قبيلة وانا ندخل يبدا يقول لي سلام اخرج، خلقوني كاع. انتي وهران ما رحتي لهاش؟ لا غالب بابا ما يخلينيش نروح وحدي، مهبول انت. كي نروح عند اختي ولا ما نقدرش نروح وحدي. حنا من المنطقة تاعنا محافظين، محافظين يعني ما نخليوش الطفلة تخرج وحدها في الليل ولا تفواياجي تسافر وحدها، تسافر وحدها هيك، حنا محافظين. شنو كطلبوا نتوما في الصداق في الجزائر؟ شحال كطلبوا في الصداق؟ ما نكذبش عليك نصراحة، كل منطقة وكيفاش، وكل عائلة تحديدا وكيفاش. هي مثلا نتوما في المنطقة ديالكم اي نتوما لما يكون الراجل شغل ال situation تاعو bien ويوفر لها كلش، هو راح يكون رجل. لما يشوف المرأة طلبت غير شغل الصداق تاعها مصحف وتكون مهنية مع راجلها، هو راح يبين شطورته وفحولته، يروح يبدا يجيب الذهب، يجيب هيك، يجيب شغل يبين روحه باللي انا قادر، مادام نتوما دومونديتيو لهنا نخلص على عمري، je paye على عمري. دارنا نقسطها نخنقهم ما يطلبوش، انا اللي نتفاهم مع الراجل نقول له يدير لي دار زيد ويكون bien معاي. زيد صداق الفلوس، صداق العرس، صداق صداق، ما كتعرفيش شنو هو الصداق؟ oui صداق يعني الشرط. وشنو هو داك الشرط؟ واش يكتب لك دار في سميتك؟ لا الدار نص نص، اسمي واسمه، انا ندخل معاه شركة في كلش. شحال في المهر؟ الفلوس في الاول. انا لست بقرة لكي اباع ولا اشتري. الهضرة ديال هذاك اللي لست بقرة، وملي كتمشي كتخرجها منك البقرة. البقرة نيس قلتي ماشي بقرة، صدقتي بقرة. يا اخواتي افهموا عليا، احنا ما ندومونديوش الصداق والمهر، احنا الزوجة والزوج يتفاهموا مع بعضهم وصاي، ما عندناش تاع المهر ولا. بصح الراجل يبين باللي قادر على الصداق والمهر، باه يروح يدير المراة، يروح يقول لها انا قادرة عليك، يولي يعيشها la belle vie يعني. شي وحدين تيقولوا لي في التعاليق ظريفة حشومه، بحال انا كنخسر لها الهضرة هنايا. واش بغيتوني ما نهضر ما نضحك نبقى غير ساكت؟ ما فهمتش انا والله ما فهمت. شي وحدين عندنا شي عقلية فيه عندهم راه في راسهم القهوي، انا كنهضروا مع هادي ما فهمتش بنادم، ما حق الرب كانيبال. الله غالب كاين عباد قهويين في كل مكان. نعم قلنا اختي قلنا المليون تاعنا 500 درهم تاعهم. 500 درهم ديالنا هي 50 اورو. مليون ديالكم نتوما شحال كيجيب الاورو فاش كتصرفوه؟ مليون 100 اورو كتجي 2,600,000. هكا هيك. يعني دابا ال 50 اورو، يعني دابا المليون ديالكم قل من 50 اورو على هذا الحساب. اذا الصداق ديالكم غادي يجي تقريبا بالدرهم ديالنا 6500 درهم بالضبط. شوف راه الصداق ما كيتحددش على حسب محبة الرجل لذاك البنت، يقدر يتهلا فيها. voilà حنا هكا الراجل كيحب المراة تاع الصحة ويتهلا فيها بلا ما تقول له تهلا فيا، حشومه. الراجل مرتو يتهلا فيها، يشري لها، يقلشها، مش obligé تقول له شري لي، هو بالذات شغل كيما يشري لروحو كيما يشري لها، ما بيناتهمش. وفي الدنيا هذه ما كاش كيما يتعاونوا على الزمان، هي تعاونو هو يعاون. تماما. voilà merci. واختي ايناس تشرفنا بك، نشوفك مرة اخرى ان شاء الله. شكرا، شرف ليا، نحبكم ناس المروك. السلام عليكم اختي. bye.